تحية لجميع الأصدقاء. اليوم هو الفيديو الأول من هذه السلسلة اللي غادي نبقاو نقراو فيها بودكاست بالدارجة، ونحاولوا نناقشوا هادشي اللي غادي نقرا في لي كومونتير بطبيعة الحال وفي جميع الأماكن اللي ممكن أننا نناقشوا فيها باش نطوروا من الوعي ديالنا. دونك أسطورة الكهف لأفلاطون وإسقاطاتها. سنة 380 قبل الميلاد واحد السيد سميتو أفلاطون كتب واحد الكتاب سماه الجمهورية، اللي معروف كذلك بالمدينة الفاضلة. في هذا الكتاب افلاطون كيعاود قصه ديال ثلاثه ديال الشبان، ثلاثه ديال الناس كانوا عايشين حياتهم كامله وسط واحد الكهف اللي كان مظلم، وكانوا مربوطين بالسلاسل ومقابلين مع واحد الحيط، وبالتالي ما كيقدروش يشوفوا شنو واقع على برا، شنو داير بهم. والحاجه الوحيده اللي كانوا كيشوفوها هي الظلال، فقط الظل ديال داك الاشخاص اللي كانوا كيدوزوا، داك الاشجار اللي كانوا على برا، داك الاشكال اللي كانوا على برا اللي كانت كتبان في الحيط. وكانوا كيعتبروا بلي دوك الظلال هي الحقيقه وموجوده فعلا، حيت ببساطه ما كانوش قادرين يشوفوا الاشياء الواقعيه. كيحكي افلاطون انه واحد النهار واحد من دوك ثلاثه تحرر من السلاسل اللي كان مربوط بهم وخرج للعالم اللي برا. السيد في الاول ما فهم والو وما قدرش يستوعب ان دوك الظلال كانوا غير انعكاسات ديال اشخاص حقيقيين وديال اشجار حقيقيه، حتى شاف الانعكاس ديالو في واحد المجرى مائي. ومن بعد ما تيقن ان داكشي اللي كان تيقول حياته كامله انه حقيقي كان مجرد ظل، هاد الشخص غادي يرجع للكهف اللي كان فيه، وغادي يبغي يشرح لدوك الناس اللي بقاو لداخل كاع داكشي اللي شافوه واللي اكتشفوه من اللي خرج من الكهف. ولكن هما بطبيعه الحال ما غاديش يفهموا شنو كيقول، وغادي يعتبروه حمق مهرطق. ورغم المحاولات ديالو المتكرره باش يفهمهم، ولكن بدون جدوى. دوك الناس بقاو مصرين على ان دوك الظلال والاوهام اللي كيشوفوها هي اشياء حقيقيه، وهي اللي كتمثل الواقع ديالهم. هاد القصه خياليه بطبيعه الحال بزاف، وكل واحد وكيفاش غيفسرها وكيفاش غيفهمها. لكن واخا خياليه فراه كتحمل واحد الحموله واقعيه كبيره، وتقدر توصل لدرجه انها كتقيس كل واحد فينا بينه وبين راسو. ولكن الجانب اللي مهم اننا نركزوا عليه اكثر هو الجانب ديال محاوله اظهار الحقيقه للاخرين. كنظن بلي اي واحد فينا في مرحله ما من حياته قدر يخرج من داك الكهف اللي عايشين وسط منه، واكتشف حوايج جديده، حوايج اللي قدرات انها تغير له الفكر ديالو، اللي بينات ليه بلي داك الكهف عامر بالجهل وبالاوهام والخرافات، ولا كيشوف حقائق اللي ما كيشوفوهاش الناس الاخرين اللي عايشين معاه. فاش كيوصل الانسان لهاد المرحله وكيرجع للكهف، كاين اللي كيختار انه يحتفظ بدوك الاشياء اللي عارفها بينه وبين راسو، وما يحاولش انه يواجه دوك الناس ويخليهم عايشين في داك العالم الوهمي ديالهم. وكاين طبيعه الحل اللي كيختار انه يواجههم ويحاول يشرح ويغير وينور ويوري لهم باللي خصهم يعاودوا يفكروا في داك الشيء اللي كيشوفوا انه مسلمات لا يمكن تغييرها، وباللي كاينين بزاف د الاشياء خصهم يتغيروا، وباللي كاينين بدائل اخرى اللي غادي تخليهم يشوفوا العالم ويعيشوا حياتهم بطريقه احسن، بعيدا عن الجهل والخرافات والافكار الجاهزه اللي كانت متحكمه في حياتهم. بطبيعه الحال هنا كيجي السؤال: انت اين واحد منهم؟ انا اين واحد منهم؟ وشنو هو الطريق السليم اللي ممكن ان نتبعه؟ واش انني نور الناس الاخرين، او لا نعيش مرتاح ونحتفظ بالافكار راسي؟ طبيعه الحال سؤال عميق. كيف ما قال عبد الكريم جويطي في الروايه ديالو المغاربه: المغرب بلد غريب يشق طرقا ويبني موانئ ومطارات ويغوي استثمارات أجنبية، ولكنه ترك الإنسان يتعفن في المجاري الآسنة للجهل واللامبالاة والتشدد الديني الأخرق. ولكن في وسط هذا الكهف كاينين أصوات ديال الناس اللي كيحاولوا بطرق مختلفة أنهم ينقصوا من داك الظلام ويخليو شوية النور يدخل، أملا في أنهم يديروا شي تغيير في هذا البلاد. من خلال هاد الفيديوهات وهذا الصوت غادي نحاول نهضر على مواضيع مختلفة، مواضيع اجتماعيه، واي حاجه غنقولها غيكون مصدر ديالها لتحت، وما غتكونش هي الحقيقه المطلقه. لان افلاطون في نفس الكتاب كان قال بلي حتى دوك الاشكال اللي كانت كتعطي ظلال كانت بحد ذاتها ظلال ديال الاشياء موجوده في واحد العالم اخر.